ليش زعلانة يا بابا؟ ما قلت له. ما لا قالت هذا لي. جميل، هذا جميل، مو هذاك الشاب اللي جانا عندك اول شيء. لا يا بابا نحن ما بنقدر. هذا جميل اللي كل مرة نشوف صفحته على الفيس نظل متابعين. أنا والله لقتل. ما شفتيه واللي فات طلع والله اللي عيط عليك لافرمه واقتله انا. السلام عليكم. عليك السلام. كيفك؟ ينصر دينك. الله حيا. ايوه. اهلا وسهلا، انت ينصر دينك. ينصر دينك يا رب، قديش متمنية اشوفك والله العظيم، قديش، بس مو بهالظروف، والله مو بهالظروف. مو بهالظروف، مو بهالحالة. سبحان الله. والله العظيم كنا يعني متابعينك، متابعين صفحتك يعني 100%، بس ما بتمنى نشوفك، نتمنى نحكيك، نتمنى بأي طريقة، بس مو بهالحالة. طلعت بهذول الأواعي، لو إنه قطعة أواعي ما عندي. ايش صار معك؟ اللي صار معي إنه أمنوني، أنت بأمانتنا وأنت عنا وما حدا يأذيكي وما حدا وما حدا. 10 دقايق رجعوا بلشوا في الضرب فيني أنا والولد هذا وسهام وبين. مين سهام؟ سهام طلعت ما رضيت إيه؟ ما رضيت، وهي يعني من اكثر متابعينك هي على وين يلا يلا. إيه؟ وما بس هي من التجمع اللي صار عليها صارت تخاف. تفضل تفضل يا بس نحكي هون شوي. ايه هاي سهام، هاي جميل. مرحبا. هاي جميل، قديش تتابعين صفحته؟ مرحبا ام السوس. شوي يلا احكي معه. مرحبا. ايش يروح؟ والله ما يحكون شيء امي، والله ما يحكون، ما يحكون، والله ما يحكون، والله ما يحكون معك، والله ما يحكون معك. ما هم مثل الخنازير اللي عندنا هذول، والله ما هم مثلهم. خلينا نقعد. يلا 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 خلينا نحكي انا وانت بشغلي. يلا. ليش زعلانة يا بابا؟ ها؟ ايش صار معك؟ ليش زعلانة يا بابا؟ ما قلت له. ما لا قالت هذا لي. جميل، هذا جميل، مو هذاك الشاب اللي جانا عندك اول شيء. لا يا بابا نحن ما بنقدر. هذا جميل اللي كل مرة نشوف صفحته على الفيس نظل متابعين. أنا والله لقتل. ما شفتيه واللي فات طلع والله اللي عيط عليك لافرمه واقتله انا. ما شفتيه واللي طلع المساجين من صيدنايا ظلينا نتفرج عليه، ما شفتيه؟ هذا هو. بس ذكرتيني؟ يعني يظل يقول ينصر دينك ينصر دينك. ذكرتيني؟ اه طيب يا بنتي احكي لي شو صار معكم؟ اكلت ضربي هون هون، ضربتها هون، وأنا ضربتي هون معلمة، معلمة منيح يعني. مين ضربك يا بابا؟ في نورس شوان. في ايش ضربك؟ عصا. بعصاي؟ انتوا وين كنتوا يا بابا؟ بالأرض. في البيت ولا بالأرض؟ بالأرض. ايه، وشو صار معكم؟ يلا ندرج نحن وجميلة. أنا معكم هون يا بابا. أنا قادرة أحكي. بس احكي لي شو صار معك، والله نذبحهم ذبح. اللي ضربك بدي كسر داي منهم، كسر له ايديه. قولي لي بس بصوت. نفس فراس شوي. مش قالت؟ فراس شوي. ضربها وخطف خيها بالماضي. وخطف جوز اختها وقتلوه. تمام. يلا معلش يا بابا. الحمد لله على مكسور. ليك حتى الكل منصدمة، منصدمة من اللي صار. نحن مو نحن معهم، نحن معهم عم نشتغل معهم. إلي غنم وإلهم غنم وكله مع بعضه، وجوزي يسرح لهم بالغنم، والأولاد عم يسقوا الغنم مي، ما في شيء. وهو بدا صاحب الغنم اجى وفل، بس فل صاحب الغنم رجعوا هن على عنا، وهذا اللي صار معنا. نعم. يعني نحن اكثر شيء تعذبنا مثلي. صحيح. كويسيك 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 كويسيك. انت بس احكي لي شو اسمه هالخنزير لشق تمه. ان شاء الله. بدي شق لك تمه. ها ها فرجينا هالضحكة. ها فرجينا هالضحكة. بعدين انت اخت رجال صح ولا مو صح؟ يلا. صح ولا مو صح؟ نحن اخت رجال، انت اخت رجال ولا مو اخت رجال؟ لك ينصر دينك. ايه الله حيو، الله حيو. يلا استريحوا لكم شوي وان شاء الله بكره بنرجع. هذا اخوك؟ هون اخوك هذا؟ تخليني اروح احكي معه؟ اكيد تخليني ولا تضربيني؟ يلا. السلام عليكم. السلام. شلونك؟ يلا. خد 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 خد. شو الاخبار؟ الحمد لله. ايش عينك صفت؟ ها؟ والله شارد قاعد افكر بهاللي صار معنا. ايش عم تفكر؟ بعدها بيتعذبنا. ليش تعذبنا كل هالعذاب هذا؟ هذا هو يعني. وانهنا وانضربنا وشي وكانوا يعني عادية عندهم، كانوا ما سووا شي. نروح نشتكي عليهم، هذا ما في حدا، وما قدرنا نسوي شي لأنه احنا قلال جواتهم. بس الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. دي مكوسة شطورة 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 والله، انت ما في اكوس منك في كل شيء. مرحبا مكوسيك، مكوس الاشقار، مكوسو تحت وزك. هذا يمشي من السويد الآن. انت ماشي من السويد؟ للمزرعة. لغونا شباب الأمن، حطونا بالسيارات لهون، ما قصروا أبدا، فطروا غدوا مي، ما خلوا شيء، فرش، قتيل المسا مشان بس ننام، نومسيات عن جلي مشان ناكل ونشرب فيه، ما قصروا، ما قصروا في شيء. شو اسمها يا صغيرة؟ هذا اسمه رماح، هذا صبي. قل له مرحبا. مرحبا. هيك خلي ماشي من السويدة لهون، مشي من الطريق حوالي. قاعد نهرجهم ونحن جايين طول بنهرج بعضنا انه مشان ما نحس بالطريق، نقول يلا يا صغار بكره بتروح ذكرى، وبنهرجكم نقول لكم جيتوا على درعا مشي، والله انه الله ساعدنا والله كان معنا والله ما تركنا، وما بنعرف شيء، مشينا هيك على تيسير الله وعلى تيسير رب العالمين، ولغينا شباب الامن بوجهنا، حطونا بالسيارات وامنونا. الحمد لله. على تيسير رب العالمين مشينا من الساعة 8 المساء لل5 الصبح، كل ساعتين بنريح 5 دقائق، 5 دقائق بنريح. هذا والحرام هذاك بظهري، شايلته على ظهري، وهاي شايلي الغاز وغنينة المي مشان انه اعتزنا انه بنسخن شيء نشرب باللاغي، واختها الثاني شايل شوية اكل جبناها معنا، وبين مريض، وهذا ظل بيقطع بهالولدي مع هالحجار، بيساعد بهالعالم كثير، معنا نسوان كلها معها طفل، ظل يساعد الكل. وخيو الثاني شايل بطانيات لنسوان معنا ما معهم حدا يشيلهم، يعني ساعدنا الكل والله ساعدنا لوصلنا لهون. الحمد لله على السلامة. رب العالمين ساعدنا ورب العالمين وقف معنا.